هدخله الفرن وهسيبه لمده ساعه، وبعد كده ارجع اوريك شكله هيبقى ايه. ادي معايا بقى ايه تتبيله الباذنجان بتاعنا، الفلفل الاحمر على الاخضر، ومعايا الثوم. هضربه في الكبه وارجع اوريكم نتبله ازاي. ادي اهو معانا الباذنجان، ادي الباذنجان بتاعنا والليمون والخل اهو. اول حاجه هحط الثوم بتاعي اهو، الثوم، وهحط كزبره ناشفه، شويه كزبره ناشفه، وهحط شويه كمون، شويه كمون اهو، وهنحط ملحنا بقى اللي احنا ايه على حسب كل واحد بيحبه دلع بيحبه مالح، ماشي. وهنعصر الليمون بتاعنا اهو، هنعصر الليمون بتاعنا، اخر ليمونه معانا اهي. وهنحط بقى ايه الخل كمان بتاعنا، الخل بتاعنا شويه خل كده صغيرين، ماشي. هبتدي بقى